وربي كتب لي. دائما متمني نتزوج مع واحدة حراقه ونوقف معاها تتدي كواعطها. وشوفي هلا نقولها لك قدام 2300 واحد، اقسم بالله العلي العظيم غادي نوقف معاك، ديري كواعطك، تبغي من بعد تروحي روحي، ça va دروك. شوف خويا، شوف، غادي نقول لك واحد الحاجه، انا ما عنديش وين نروح. ماشي خوك، انا ماشي خوك، انا راجلك. تهضر كيما هكا. ويا. شوف مراد، غادي نقول لك واحد الحاجه، انا ما خصنيش لو كي نجيب بناتي نزيد نقعد وحدي. راه في عمري 31 عام déjà، البارح قفلت 31 عام وانت على بالك، ما خصنيش تاع نزيد نقعد وحدي، فهمت؟ زوج بنات، كرهت من المسؤوليه. صح، غطي كرشك، الرب تاعك مالكي. كرهت من المسؤوليه. انا اللي رايح لداركم، انا غادي نهضر مع داركم ونوقف معاك ونديرك في كتافي. après دروك كل شيء يبقى عليك انت يا دروك. وانا ان شاء الله نخرج لك مراة صالحه، وان شاء الله نخرج حساب قلبك ان شاء الله، ونخرج لك مراة مطيعه، وما نعرفش وريلي، ونغلط وريلي، فهمت؟ vrai انا نتقبل النصيحه، انا انسانه vrai نتقبل النصيحه، فهمت؟ تاعنا قايلة فيه. حبيت بلي صباح ساعة سخونة. لا لا لا، سخونة، قال لي ضربي هذيك حبو. عمرك تقال نوكلك ولا زعما؟ لا، c'est bon. لا لا، خاش باش قاد شفت حتى طلقتني l'estomac، راني قدرت لي لا حب الطبسي. حب المرقة قاعدة كيما هكا، مرقة مرقاتي مع زوجاتي. الله يا زوجتي. دروسي راه مقاتلني باش راه ضرني، ما فهمتش علاه، ما خصني نتعاود كاع، انا لازم نغلطوني نتعاود كاع. خصني نرقي لك. قال لي خصني نرقي. البارح ما رجعناش رقاد، قدمني واحد الخوف، فهمت؟ والله العظيم والله قدمني خوف البارح. الجن اللي فيا تسلط عليك في اصلا هذا 45 demandes، 45، 45 demandes، شكون يطلعه؟ البر تشبع فين نشوفهم؟ كان يبقى كده demande راح له. شوف. عمرك يشوف النساء كي يصرى له هاولي. هاي. mais غت بس. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته خوتنا. bon راني طريق دروك، راني داخل ليون لحد ان شاء الله العرس تاعنا ان شاء الله. مرحبا بكم، ما la date ما تبدلتش، الحد من 12 تاع النهار ل 12 تاع الليل عند خونا صالح. مرحبا بكم كاملين. وهذه هي كما يقول لك، الحمد لله ربي وفقنا باش نقوموا بهذا الفرح الذي سيسعدنا ويسعد العائلات الجزائرية. وتحياتنا وتحية لخوتنا ناس شلف، والسلام عليكم ورحمة.